أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فهزموهم بإذن الله. وقتل داود جالوت وآتاه الله. وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه والحكمة وعلمه. वक़्त नहीं करेंगे इसको, वअल्लमह आइन के साथ। वअल्लमह मिम्मा यशाअ। वअल्लमहु मिम्मा यशाअ। ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ولكن الله ذو فضل على العالمين. ولكن الله ذو فضل على العالمين. ضاد في حروف مستعلية مثل ولكن الله ذو فضل على العالمين. ولكن الله ذو فضل على العالمين. عين नहीं निकाली. على العالمين. على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. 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 وإنك لمن المرسلين. وإنك لمن المرسلين.